انت روحي على القعدة. دعوات دعوات What؟ شفتها كبشتها ليك. شد ما بيحشي غمشت انت مثل الغنمه. تعال تعال قال لك تعال تعال. اهلين نمس. احلى قعود والله. اهلين برجال. اهلين عمي ابو صافي. هلا عم ابو صافي. هلا والله. لك نمس، شو رايك تبخلنا هالبيكه كلها؟ والله ما بعرف شو بدي لك يا عمي ابو صافي، المشكلة عندي حجوزات لشهرين ثلاثة لقدام يا كان، بس يلا ما بتضيع فيك، بنمرق لك دور هيك سرحه بين الحجوزات. عمي ابو صافي، بدي اسالك شو اسمها لهالقصة؟ هني قصة؟ هي قصة الخواريف. شغلتها بسيطة، كبش وغنمة. يا عيني عليك يا نمس. كبش وغنمة؟ وقديش بدها وقت هي القصة يعني؟ يعني بتجيب كبش وغنمة بتزوجهم لبعضهم، تمام؟ بيعيشوا مع بعضهم بثبات ونبات وبيخلفوا لك خواريف وبنات. يا لطيف. وانت وحظك كل 5 اشهر يا بيجيك خروف صغير يا اثنين. عد بقى خمسات بتلاقي عندك كذا شلعة غنم. كل 5 اشهر يا ظريف يا اثنين، يعني بدها 10 و20 شهر و21 يوم القصة. لك يفكحك شو حشين. لا بطلت. سمعنا، لا خلينا باللي جايين مشانه. بطلت تفكري القصة هيك على السريع، شو بدها؟ عم ظافر، أنا جاي لعندك هيك وبتمنى ما تردني خايف. شو خير؟ بدي قرشين، الله وكيلك طاق مخي على أكلة سمك. بس لقلك عمي أبو ظافر، عزيمة، ها عزيمة، ما تفكر الشغلة صلبطة، السمكات عليك والزناخة عليك. لك شو متفقين انتو لك يا ملاعين، واحد بري وواحد بحري. امسك عمي، امسك. الله يخلينا اياك يا عم. لك نمس كنبة روسنا ولا 3 فراخ، وين بدكم تشوون؟ صحيح وين بدنا نشويهم؟ والله وين بدنا نشويهم؟ شوي هون بالبايكة يا عمي ابو صافي. هون بالبايكة. هون بالبايكة. شكرا يا غالي يا غالي. ولك الله خلينا اياك، امسك يلا معكم، مع السلامة.